السلام عليكم. طبعا الموضوع هذا انا شفته في قناة تبع الهند وشفته في اليوتيوب، وطبعا كلام كثير. طبعا انا حبيت اختصره بس فقط. شو اسمه، هذا رجال هندي كان يربي طيور في بيته طبعا للمتعة فقط. بعد فترة دلوا الناس يجوا لما اللي في الحارة واللي حولهم عشان بس يتفرجون على الطيور، لانه يولف الطيور وكذا، وكانوا يحبون الطيور. مع الايام فكر وقال خلاص اللي بيجي يشوف الطيور لازم يدفع شو اسمه، يدفع حق الدخول. بدأت الناس تدفع حق الدخول وزاد دخله الهندي هذا. قسم بيته نصين، نص للطيور ونص. طبعا كانت مساحة البيت اللي انا اذكرها 200 ومدري كم متر. المهم قسم بيته جزء منه للطيور، ما ادري كم حاط للطيور. المهم كثر الطيور شوي لانه حصل فلوس فيها حق الدخول، وصار معروف، وصار العالم يجونه من يعني حتى من بعيد شوي يعنون له، وكانوا يجون لما الرجال قرر نقل عياله البيت ثاني، وحط البيت كله للطيور، وحط تذاكر وحط موظفين. طبعا كل الطيور اللي عنده أليفة، يعني هو اللي يألفهم، يعني يا انها ألف لهم صغار او انها روضهم. لما طلعت أليفة دلت العالم تجي عنده كلهم، اللي في الهند واللي حوله وكذا، من الشهرة عشان بس يروحون يصورون في المكان، لأن المكان طلع مشهور جدا. ومن بعدها رزقها الله. هذا باختصار كذا القصة. ترى طيورك كلها أليفة. وطبعا ترى ما عندهم مكيفات، ما ركب لهم مكيفات، حاط لنا زي الاستمطار هذا الردان حق الماء، لان ترى الهند يجيهم الحر قوي.